نلتقي بمواطن اخر ونحب نقول له السلام عليكم. عليكم السلام. اسم حضرتك؟ حسن الركابي. حسن الركابي. حسون، اريد اسالك شلون راح تستقبل اجواء شهر رمضان المبارك؟ والله شهر رمضان نستقبله حاله حال بقية السنين، يعني نتحضر له، اول شهر خير وبركة وطاعه، وشهر يعني بليلة القدر وهاي اللي تنفتح للمغفرة كل الناس، يعني نستقبله حال حال كل السنين اللي راحت، وان شاء الله ان شاء الله هذا رمضان يكون خير وبركة علينا، وبيتخلص العراق من الهم والغم ومن شر داعش ومن شر الارهاب. ان شاء الله هاي سنة جديدة علينا وعلى امه محمد اجمع. امين امين يا رب العالمين. زين حسون، كل رمضان كل رمضان بكل عام بعد الافطار راح تكون هناك العوائل تطلع، هم تكون لكم علاقات، واحد يسير على الثاني، يعني هاي صله الرحم بين الاقارب، بين الاهل، بين الاصدقاء. اكيد، هو كل يعني اجواء رمضان انت تدري، يعني انت بالنهار لو مشغول بعمل صاحب العمل، لو مشغول بعمل، لو مثلا انت قام يعني متفرغ للبيت نايم، او مثلا اجواء هاي رمضان تدري انت بالنهار العالم عكس ما الليل، الليل مثل ما تقول تنفتح الحرية لكل الشباب، خصوصا الشباب والاقارب، يعني يطلع نسير على هذا، يطلع على اقاربه، هذا اللي يطلع ويا اصدقائه، هذا اللي يرفه عن نفسه. هاي اجواء هي رمضان ان شاء الله. شكرا لك. بعدنا مستمرين وياكم مشاهدينا ومتابعي قناة الهاشمية، ولكن بعد هذا الفاصل.